السلام عليكم ورحمة الله. انتشر مقطع لأحدهم يجيب فيه سؤال أخت مسلمة تعيش في النرويج. سنناقش اليوم كلامه وتكون فرصة لتوجيه نصيحة لإخواننا وأخواتنا في الغرب. الأخت المتصلة قالت أنه في مدارس النرويج يطلب من الأطفال أن يمثلوا أدوار الأديان، يعني من قبيل التعايش. فالولد والبنت مسلما كان أو غير مسلم يطلب منه أن يقلد اليهود بأن يلبس قبعة كقبعتهم ومعها جدائل وينحني أمام جدار مثل اليهود، ويساق الأطفال إلى كنيسة ليشهدوا صلاة النصارى، ويجلسون جلسة تأمل في الطبيعة على اعتبار أن ذلك يمثل الملحدين، ويرفع الأذان وتتلى آيات من القرآن تمثيلا للمسلمين. ثم سألت الأخت عن حكم السماح للأطفال أن يذهبوا للكنيسة ليشهدوا صلوات النصارى. خلاصة ما فعله الشخص المجيب هو أنه نفش في الدول الأجنبية وإحسانها للمسلمين الذين يعيشون فيها، وفي المقابل هذا المذكور حطم المسلمين وحقرهم وحملهم جريرة أفعال المتسلطين في بلاد المسلمين، ثم جعل من واجب المسلم المحقر أن يجامل الأجنبي العظيم في دينه، بل وأن يعيش في بلاد الأجانب بشروطهم ويفعل كما يريدون. وكل هذا روجه الشخص المذكور بأساليب نفسية سنراها. لكن قبل أن أكمل يا كرام، أنا عشت في دولة أجنبية في أمريكا، عشت ل4 أعوام وعاصرت فيها أحرج الفترات، فترة أحداث سبتمبر، وتعاملت مع طوائف مختلفة فيها من يهود ونصارى وهندوس وملحدين وبوذيين، وتمسكت بديني في هذا كله وتركت انطباعا إيجابيا لدى من تعاملت معهم، ودعوتهم إلى دين الله ولم أجاملهم في شيء من الدين، وعشت مع ذلك معززا مكرما والله أكثر بكثير ممن كان يجاملهم، والحمد لله. فما سأقوله لكم وأنصحكم به ليس كلاما عاما وتنظيرا من بعيد، بل عشته بنفسي. الشخص المذكور صاحب المقطع لما سألته الأخت عن حكم سماح المسلمين لأبنائهم بالذهاب إلى الكنيسة قال: يعني وإذا منعتيهم، أنت ساكنة في بلادهم وماكلة من خيرهم وكذا، ولو منعتيهم شو تقولي لهم؟ أنتم كفار؟ أما نحن فنقول للأخت السائلة: ليس مطلوبا منك أن تقولي لهم أنتم كفار، لكن القسمة ليست ثنائية مثل ما يظهرها هذا الشخص الذي سألتيه. إما تخلي أولادك يذهبون للكنيسة، وإما تقولين لمسؤولي المدرسة أنتم كفار بأسلوب استعدائي. لا، الشريعة فيها سعة بحيث تحافظين على دينك ودين أولادك، وفي الوقت ذاته لا تعرضين نفسك للطرد من بلاد الغربة، خاصة أنك من سوريا وعودتك لبلادك قد تشكل خطرا عليك. بداية يا إخوة، بعض الدول الأوروبية وكذلك أمريكا وكندا وأستراليا تسمح بالتعليم المنزلي هوم سكولينج، ويقدم الطفل اختبارات دورية ويحصل على شهادات. وهذه قائمة بالدول التي تسمح والتي لا تسمح بالتدريس المنزلي، وهذه خارطة بهذه الدول التي باللون الأخضر تسمح والتي باللون الأصفر تسمح بشروط. النرويج التي تسكنها الأخت السائلة تسمح بالتعليم المنزلي. إذا كان في ذهاب ابنك للمدرسة خطر على دينه فالتعليم المنزلي خيار. إنشاء مدارس إسلامية خيار، لما يكون هناك حرص شديد على الدين، ونتذكر أنه أهم ما نحرص عليه لأبنائنا، فهناك 1000 أسلوب وأسلوب. بل وقبل هذا كله قد يهاجر المسلم إلى بلد فقير يتحمل فيه صعوبة العيش من أجل أن يحفظ دين أبنائه وبناته ولا يسمنهم للنار. لكن فلنفترض أن الأخت وقعت في ظرف اضطراري بالفعل، حينئذ لكل مقام مقال، ويستفتى عالم ورع يخاف الله في الحالة بخصوصها. لست مضطرة يا أختي حينها أن تقولي لهم أنتم كفار بأسلوب استعدائي كما يصور المذكور، فالشريعة لا توقع في الحرج، وما جعل عليكم في الدين من حرج. إذا كان هناك خوف مبرر فقد قال الله تعالى: لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه. إلا أن تتقوا منهم تقاه. المسلم لا يخادع الناس ولا يكذب عليهم، لكن إذا خاف أن يقع عليه ظلم أو أذى منهم فبإمكانه أن يتصرف بالحد الأدنى الذي يدفع أذاهم. لكن تكوني عارفة أنك تدفعين ظلما وبالحد الأدنى من الكلام أو الفعل الذي يكف هذا الأذى، لا أنك تجاملينهم على حساب دينك ودين أولادك لأنك ترينهم المنعمين المتفضلين عليك. الشخص صاحب المقطع في إجابة من 8 دقائق ذكر الأخت بجمايل الدول الغربية عليها 6 مرات.
سؤال: من يدعم قتلة المسلمين سياسيا وعسكريا؟ أليست الدول الأجنبية نفسها؟ من يساهم في قصف دول المسلمين؟ من يبيع الأسلحة للقتلة بأموال المسلمين؟ من ينهب خيرات المسلمين بالتنسيق مع المسؤولين في بلاد المسلمين؟ أليست الدول الأجنبية؟ قد يقول قائل: إذن لا تروح لبلادهم. أنا عن نفسي لا أعيش في بلادهم، وكنت أستطيع البقاء في أمريكا بعد إنهاء الدراسة، وفضلت العودة إلى بلدي وأهلي، لكني أعذر المسلم العربي الذي ضاقت عليه بلاده وأصبح في خطر فيها فاضطر أن يعيش في الغرب. إذا سجان سلط عليك حارسا من حراسه يعذبك ويضربك ويهينك، وفتح لك بابا من السجن لتهرب إلى غرفته، فهل تأتي وتقبل يده وتقول له: أنت ولي نعمتي؟ موسى عليه السلام أراد فرعون أن يحمله جميله، فقال: ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين؟ كفرت نعمتي يا موسى. كان مما أجابه به موسى أن قال: وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. تحملني جميلة يا فرعون أنك ربيتني في قصرك؟ ما الذي جاء بي إلى قصرك إلا أنك استعبدت قومي بني إسرائيل وسمتهم سوء العذاب حتى اضطرت أمي أن تلقيني في اليم، فهل إحسانك إلي يمحو إساءتك إلى أمة بأكملها؟ الدول الغربية لم تفتح ذراعيها للمسلمين لسواد أعينهم، بل لا تنسوا أنه مع الفساد الأخلاقي والعزوف عن الزواج في الدول الغربية ما عاد فيها أسر ولا مواليد جدد كفاية، ومجتمعاتهم أصيبت بالشيخوخة، فيريدون أطفالا بأعداد كبيرة لينصهروا في بوتقتهم ويتطبعوا بطباع دولهم. مثل دعوة الشخص المذكور تساعد في تحقيق هذا المقصد تماما. يعني إيش تقصد يا إياد؟ يعني نروح نخرب بلادهم وننتقم منهم بعدما آوونا وسمحوا لنا بالعيش بينهم؟ لا، هذه القسمة الثنائية هي مثل التي يستخدمها المذكور، بل طالما أمنوك لا تغدر بهم، لكن في الوقت ذاته لا تعيش بينهم ذليلا، تنظر إليهم كأنهم أولياء نعمتك الذين يستحقون منك تقبيل الأيادي على إنعامهم كما يظهر لك هذا المذكور. يعني وإذا منعتيهم، أنت ساكنة في بلادهم وماكلة من خيرهم وكذا، ولو منعتيهم شو تقولي لهم؟ أنتم كفار؟ فسيدتي أنت عايشة في بلادهم وأمنوك. أنت من أي دولة أنت عدم مؤاخذة؟ أنا من سوريا. أنت عايشة في بلادهم وأمنوك وخرجت من حرب واستضافوك، ثم بعد ذلك تريدين هذا التمييز الديني بينك وبين عيالك. فأنت أختي عايشة في بلادهم وماكلة من خيرهم ومأمنين عيالك ويدرسون عيالك، ثم تريدين تمنع عيالك يذهبون للكنيسة يهنئوهم، يوفروا لنا تعليم وصحة وبيت وأمان ومعاش، ثم عيالنا لا ما يصيرون ليه؟ لأنهم كفار. أبناء المسلمين بعد إيوائهم وإشباعهم لنا ووفروا لنا الأمن ووفروا لنا المدارس. إذن فالمطلوب حسب هذا المذكور ما داموا أنعموا علينا أن نرد لهم الجميل بالسماح لأولادنا بالذهاب للكنيسة، لا بل وأن نعيش بشروطهم. وطنهم آمن، نحن من جئنا إليهم فنحيا بشروطهم. إذن مطلوب منك يا مسلم تحت ضغط الإحساس بالذل وبعظمة هؤلاء الذين استضافوك، المطلوب منك أن تحيا بشروطهم، هكذا شيك مفتوح موقع على بياض، ولكم أن تتصوروا إلى أين سنصل بهذه الطريقة. طيب، إذا في المدرسة تجاوزوا تعليم الأطفال التعايش مع اليهودية والمسيحية إلى تعليم التعايش مع الهندوسية والبوذية، وصاروا يجيبوا بقرة للأطفال ويخلوهم يجثوا على ركبهم وينحنوا للبقرة، إذا قاموا بأنشطة وتمثيل للتطبيع مع عبادة الشياطين، إذا في المدارس من قبيل تعليم التعايش وتقبل الآخر أرادوا أن يلبسوا الأولاد لبس البنات والبنات لبس الأولاد حتى يتقبل الأطفال فكرة التحول الجنسي، إذا طلبوا من الأولاد الذكور أن يقوموا بحركات مثل حركات المثليين والبنات مثل حركات المثليات علشان يمسحوا من نفوس الأطفال أي نفور من المثلية يعني الشذوذ، هل سنقول للمسلمين أيضا وفروا لنا تعليم وصحة وبيت وأمان ومعاش، ثم عيالنا لا ما يصيرون ليه؟ لأنهم كفار. وطنهم آمن، نحن من جئنا إليهم فنحيا بشروطهم. بالمناسبة ما أتكلم عنه ليس شيئا خياليا مستبعدا، بل هناك مدارس في كندا وبريطانيا وغيرهما تحقق مع الطفل لترى إن كان يتقبل الشذوذ والتحول الجنسي، وتتصرف إذا أحست أن الوالدين يغذيانه بالرفض للشذوذ والشواذ والمتحولين. فلك أن تتصور
إلى أين سيصل أبناء المسلمين إذا قبلنا بخطاب وطنهم آمن، نحن من جئنا إليهم فنحيا بشروطهم. لاحظ أن المذكور في المقابل يحطم نفسية المسلمين الذين اضطروا لمغادرة بلادهم. حنا دمرنا بلادنا بسبب الطائفية. ترى سوريا ما تدمرت بسبب فلان وفلان. سوريا لماذا تدمرت اختي؟ لماذا تدمرت؟ بالطائفية تدمرت سوريا، بالطائفية أحرقت. فلا تزرعوا الطائفية في النرويج. حنا دمرنا مساجد بعض، حنا لعنا بعض، حنا كفرنا بعض. يوفروا لنا تعليم وصحة وبيت وأمان ومعاش، ثم عيالنا لا ما يصيرون. ليه؟ لأنهم كفار. احنا كفار، احنا دمرنا بلادنا. ليس فقط الكفر هو من الدين، الكفر أن تكفر بالنعمة. احنا دمرنا أوطاننا وأحرقنا أوطاننا، احنا قتلنا بعض. كثير محروق دمك ممن دمر بلاد المسلمين كما يظهر ذلك تماما من مواقفك. صحيح كلامك. سوريا مين دمرها؟ بلاد الثورات العربية مين دمرها؟ كلها بلاد كانت تتمتع بالأمن والأمان والنزاهة والاطمئنان والسعادة وكرامة الإنسان. جيوش المسلمين كانت تحرس بلادهم وتسترد مقدساتهم. المسؤولون في بلاد المسلمين كانوا على خطى الفاروق عمر بن الخطاب، نزيهين زهاد، نساكا عباد، محاربين للمحسوبية والفساد. والأمر شورى والحقوق قضاء، نصروا قضايا المسلمين في كل مكان، وما أفسدوا أي ثورة على الظلم، وما ساندوا أي ظالم سفاح بأموال المسلمين أنفسهم، بل على العكس ساعدوا الشعوب وحفظوا دينهم ودنياهم. لكن إحنا الشعوب اللي ما قدرت النعمة اللي كانوا المسؤولين معيشيننا فيها. إحنا اللي دمرنا أنفسنا بالطائفية. أما أنا فأقول لك يا أختي السائلة: ولا تزر وازرة وزر أخرى. ليس مطلوبا منك أن تحسي أنك كافرة دمرت بلادك وأحرقت بلادك فتحسي بالذل وعقدة النقص أمام الغربيين الحناين الطيبين وتعيشي بشروطهم وتتحملي وزر الذين ضيعوا دنيانا ثم يريدون أن يضيعوا معها آخرتنا. طيب، هناك بالفعل أناس يحسنون للمسلمين في الغرب. سيبك من الدول ودعمها لقتلة المسلمين. الناس عامة الشعب في الدول الغربية صحيح كثير منهم أيدوا دولهم في ظلمهم، لكن هم يحسنون للمسلمين الذين يعيشون بينهم. أليس من الوفاء أن نحسن إليهم نحن؟ بلى، لكن المذكور يريدك أن تحسن إليهم بمجاملتهم في دينهم. فأنت أختي عايشة في بلادهم وماكلة من خيرهم ومأمنين عيالك ويدرسون عيالك، ثم تريدين تمنع عيالك يذهبون للكنيسة يهنئوهم؟ أما نحن فنقول لك يا أختي السائلة ويا كل مسلم نزح إلى الغرب: أحسن إلى من أحسنوا إليك من الغربيين بدعوتهم إلى دين الله تعالى لتنقذهم من جحيم الدنيا الذي يعيشونه بالبعد عن الله وفساد الأخلاق وضياع القيم، ثم من نار الآخرة. ادعهم إلى الله لتشكل أنت ومن يسلم معك قوة ضاغطة تخفف من وطأة هذه الدول الغربية وساستها على إخوانك الذين تركتهم خلفك في بلادك يعانون الأمرين. ربنا أنعم عليك بالأمن، فكن وفيا لله أولا ثم لإخوانك المسلمين الذين يعانون. أما عند المذكور فيقول لك: شوف، إحنا يجب أن لا نتكلم في الدين وأحكام الدين 10 سنين لقدام، والله العظيم، حتى نرجع بلادنا. يعني يجب أن نبقى بنفسية ذليلة، ما نجيب سيرة الدين. فطبعا غير متصور أن ندعو غيرنا للإسلام. لا، ما نحكي في الدين لحد ما نرجع بلادنا. كيف نرجع بلادنا؟ يمكن بصفقة القرن وشبيهاتها، أليس كذلك؟ تذكروا يا إخواني المسلمين في الغرب قصة هجرة المسلمين أيام النبي صلى الله عليه وسلم إلى الحبشة، كيف حاول المشركون الإيقاع بهم أمام النجاشي، ومع ذلك لم يجامل المسلمون على حساب دينهم طلبا للأمان، واستعلنوا بعقيدتهم أن المسيح عليه السلام بشر لا إله، وكان ثباتهم وتمايزهم سببا في إسلام النجاشي وفي تأمينهم وتكريمهم وفتح الباب للمسلمين للهجرة الثانية إلى الحبشة. تصوروا لو كان في ذلك الزمان من يقول لهم: قريش كفار، أنتم الكفار، أنتم من كفرتم بنعمة الأمن والأمان، أنتم زرعتم الطائفية بدل ما تؤمنوا بأخوة الوطن، أنتم من كفرتم أهلكم وعشيرتكم في مكة، أنتم من فرقتم بين الأب وابنه والأخ وأخيه، أنتم زرعتم الفتنة في مجتمع مكة الآمن وشققتم الصف الواحد المتآخي. أما كان يمكنكم التعايش مع أهل مكة تعبدون ربكم ويعبدون أصنامهم دون أن تسفهوها وتنتقصوا منها؟ أما كان يمكنكم أن تؤمنوا جميعا بالوطن مهما اختلفت أديانكم؟ كان الناس يحجون إلى الكعبة ويزورون الأصنام، ثم تريدون من أهل مكة أن يسمحوا لكم أن تدمروا الاقتصاد والسياحة الدينية؟
الطائفية هي التي دمرتكم، ثم تريدون أن تزرعوا الطائفية في الحبشة؟ بل اذهبوا إلى الكنائس في الحبشة ودعوا أولادكم يذهبون، يكفي أنهم آووكم وأمنوكم بعدما دمرتم بلادكم، لا تزرعوا الطائفية في الحبشة. بالطائفية دمرت سوريا، بالطائفية أحرقت، فلا تزرعوا الطائفية في النرويج. المذكور يقول: حافظ ربي عيالك على الدين وخليهم يندمجون في كل طوائف الدين، ثم تريدين تمنع عيالك يذهبون للكنيسة يهنئوهم؟ كيف يعني ربي عيالك؟ لما يكون طفل صغير هل راح يفهم أدلة الدين ويكتسب الحصانة العقدية المتينة بحيث لما يروح على الكنيسة يبقى شامخا راسخا لا يتزعزع؟ هل الأطفال لما يذهبون للكنيسة سينظرون من بعيد ولا يؤثر ذلك في قلوبهم لأنهم أطفال تحكمهم الأدلة والبراهين لا العاطفة والأنغام؟ الولد لما يدخل الكنيسة هل راح تمنع رجل الدين النصراني يأخذ بيده ويعطيه لعبة ويحطه في الحلقة مع الأطفال النصارى يغنون سوية مع أنغام الموسيقى للأب والابن والروح القدس تعالى الله عما يقولون؟ إذا كان النشاط التنصيري يمارس في بلاد المسلمين مستغلا عوز اللاجئين في المخيمات، إيش حال لما يكون الطفل في الأجواء العاطفية الكاملة للكنيسة بين أبناء جيله من النصارى؟ شباب وشابات كبار يتأثرون بالأجواء العاطفية والأغاني والموسيقات وفخامة مباني الكنائس والهدايا المغدقة، وتقول لي ربي أولادك وخلهم يندمجون؟ رب العالمين يقول: والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. المسلم الكبير البالغ عليه ألا يشهد الزور ويمر به مرور الكرام، لا يجلس يستمعه، ومن حكم ذلك ألا يتأثر به ولا يكون مقرا للزور بالسكوت عنه، فكيف بالشرك والسماح للأطفال بأن يشهدوه بحجة رب عيالك على الدين وخليهم يندمجون في الطوائف كلها؟ إذا كان ما يصير عندك أن تقول هذه المرأة لعيالها أن هؤلاء كفار، بل نحن كفار لأننا أضعنا بلادنا، على ماذا تربيهم هذه الأخت إذن؟ أن الإسلام أحسن شوية من النصرانية ولا اليهودية؟ ولا كون مسلم يا ابني ويا بنتي لأنه أبوك وأمك مسلمين فقط؟ إذا لم أقل لابني يا بني، القرآن يقول: وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لكن في الوقت ذاته يا بني لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. فنحن نعامل هؤلاء بإحسان مع إيماننا ببطلان عقيدتهم. لا، ممنوع أنت تعلم أولادك أن هذا شرك والمشرك إلى النار. وفروا لنا تعليم وصحة وبيت وأمان ومعاش، ثم عيالنا لا ما يصيرون ليه؟ لأنهم كفار، إحنا كفار. أما أنا توزع كفر؟ يا عيب. نحن نريد أن نكفر العالم ولا يكفرونا. فإياك تقول لعيالك دين هؤلاء باطل وخلهم يروحون للكنيسة. ما الذي سيمنع الولد والبنت بعد ذلك أن يتأثروا بالعقائد الباطلة المزينة؟ لما أراد المذكور أن يبرهن على جواز تهنئة النصارى بأعيادهم وترك أطفالنا يدخلون كنائسهم قال: درمان مسيحي وأنا مسلم، لو درمان قال لي برمضان كل عام وأنتم بخير صار مؤمن؟ لا أكيد يبقى مسيحي. لماذا هو يبقى مسيحي؟ لأنه هنأني، وأنا إذا هنأته أصبح كافر. جاوبيني. ليه هو زين هو هنأني، هو ما بيعترف برمضان ولا بالعيد، بس قال لي كل عام وأنت بخير، سنة جديدة وسعيدة يا وسيم، هو أصبح مسلم؟ لا أكيد. طب ليه أنا لما أقول والله ميري كريسماس يا وإن شاء الله عيد سعيد السنة الجديدة وكذا، لماذا أنتم يكفرونني؟ مرة أخرى، أسلوب القسمة الثنائية، إما أن تهنئهم أو أن تكفر من يهنئهم، عشان نفرك من الخيار الثاني فتقع في أحضان الخيار الأول ألا وهو تهنئتهم. طيب أليس هناك خيار ثالث؟ أن نقول بحرمة تهنئتهم لا بتكفير من يهنئهم، وأن نقول أن المسلم المضطر اضطرارا حقيقيا بحيث يخاف من الامتناع عن تهنئتهم معذور إن هنأهم؟ لا، يا إما تهنئهم من قلبك لأنهم طعموك وأمنوك، أو أنك تكفر من يهنئهم. ثم انظر إلى طريقة الاستدلال، إذا غير المسلم هنأني بعيدي لا يصبح مسلما، فكذلك إذا هنأته أنا بعيده لا أصبح كافرا ولا آثم. يعني إذا جاملني مشرك على ديني الحق فيجوز لي أن أجامله على دينه الباطل. شوف القياس، قد تقول هو حق بالنسبة لك لا بالنسبة له، أقول لك أيوة، إذن ينصب النقاش على إثبات أن دينك حق، لا أن تقول أهنئه ما دام يهنئني.
هل الحق شيء نسبي يا أخي؟ هل أنت مسلم لأن الإسلام حق بالنسبة لك أم لأنه في نفسه حق بالفعل؟ إذا أي نصراني أو يهودي يجاملني ويهنئني في عيدي مع أنه يرى ديني باطلا فهذا شأنه، لا ينسجم مع نفسه. أما أنا كمسلم فأعلم أني محاسب على كل كلمة أقولها، وأنا صادق مع الناس لا أخادعهم بتهنئتهم بعيد ميلاد الرب حسب زعمهم تعالى الله عما يقولون، بل أدعوهم إلى ترك دينهم هذا واعتناق ديني الحق. في أمريكا كان بعض غير المسلمين يهنئني برمضان، ومنهم دكتورة نصرانية وفنية مختبر يهودية لهما فضل علي في بحثي العلمي، وكنت لما تأتي مناسبة دينية لهم أقول لهم قد تتوقعون مني أن أهنئكم، لكني كمسلم أنسجم مع نفسي، وإسلامي يطلب مني دعوة الآخرين إلى الإسلام. وكنا إخواني لما نقيم أسبوع التعريف بالإسلام أنا وأصدقائي كنت أدعو هؤلاء إلى حضور المحاضرات، ووالله لقيت منهم احتراما أكثر ممن يجاملهم على دينهم. هات دليلا آخر يا صاحب المقطع. تخيل أنا في دولة الإمارات حصل دولة مسيحية، أنا الدولة المسيحية أصبحت حروب وجاءوا عندي كلاجئين، ثم لما أقول لهم تعالوا زوروا مدرسة أقول لهم تعالوا نزور جامع الشيخ زايد، يبقى الطلاب المسيحيين جالسين، ليه؟ حرام ندخل مسجدكم. ارجع محل ما أتيت، ارجع من محل ما أتيت. أما نحن فنقول الإسلام بريء من هذا الإرهاب. يلجأ نصارى إلى بلاد المسلمين ثم أجبرهم على زيارة مسجد، وإلا قلت لهم اطلعوا برا، عودوا من حيث جئتم. بأي دليل من كتاب الله أو سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ أليس هذا إكراها؟ والله تعالى يقول لا إكراه في الدين. بأية حجة؟ بأي دليل؟ بأي دين هذه الإقصائية والإرهاب للناس؟ لعله بدين التعايش. بدين التعايش يجب إجبار اللاجئين على زيارة أماكن معينة. ويؤكد المذكور هذا الإجبار بغير دليل فيقول أنا كمسلم، أنا الآن كمسلم والله لو حصلت فتنة في أي دولة مسيحية أو فيها مسيحيون وأتوا عندنا ثم يرفضون زيارة جامع الشيخ زايد لأننا نحن كفار، هل أرضاها أنا أرضاها كمسلم؟ يرضاها إماراتي؟ يرضاها؟ هل ما حد يرضاها؟ فكيف احنا نرضاها على الناس؟ أما أنا فأرضاها، لأن الله تعالى لم يجعل هذه الزيارة فريضة على المسلمين فضلا عن لاجئين نصارى أو من أهل الملل فروا إلى بلاد المسلمين طالبين الأمان. هات دليلا آخر. عمر دخل كنيسة إن المسيحيين صلوا أمام محمد عليه الصلاة والسلام، رفعوا الصليب أمام النبي صلى الله عليه وسلم واستقبلوا الأقصى، وقال صلى الله عليه وسلم دعوهم، ورفعوا الصليب وصلوا صلاتهم. حديث أن النصارى صلوا أمام النبي صلى الله عليه وسلم لن نتكلم عن صحته، لأنه ليس موضوعنا أن يصلي النصارى أمامك أو لا يصلوا. أما أثر عمر أنه دخل كنيسة وامتنع عن الصلاة فيها لئلا يتخذها المسلمون مسجدا، فهذا أثر غير صحيح، بل الصحيح هو ما رواه البخاري أن عمر رضي الله عنه قال إنا لا ندخل كنائسكم من أجل التماثيل التي فيها الصور. فهذا المذكور يبطل أحاديث في غاية الصحة في البخاري كما بين أخونا أبو عمر الباحث في قناة مكافح الشبهات، ثم يستدل بآثار لا تصح. هذه أدلة المذكور. طيب والذي يخالفه ماذا يقول عنه؟ بعضهم نشر كلمة والله التهنئة للنصارى في أعيادهم أشد من السحر وقتل النفس وشرب الخمر والزنا. طبعا اللي يقول هذا الكلام هو الإمام ابن القيم في كتابه أحكام أهل الذمة. قال رحمه الله: وأما التهنئة بشعائر الكفر المختصة بهم فحرام بالاتفاق، مثل أن يهنئهم بأعيادهم وصومهم فيقول عيد مبارك عليك أو تهنأ بهذا العيد ونحوه، فهذا إن سلم قائله من الكفر فهو من المحرمات، وهو بمنزلة أن يهنئه بسجوده للصليب، بل ذلك أعظم إثما عند الله وأشد مقتا من التهنئة بشرب الخمر وقتل النفس وارتكاب الفرج الحرام ونحوه. وكثير ممن لا قدر للدين عنده يقع في ذلك ولا يدري قبح ما فعل. ما تعليقك على هذا الكلام أيها المذكور؟ تخلف. لماذا هذا الفكر العدائي بالمسلمين؟ لماذا هذا الفكر العدائي أن خلاص ناخذ فتوى لا يجوز تهنئتهم واللي يهنئهم أشد من الزنا وقتل؟ هذا تخلف مهما كان قائله، هذا متخلف الذي يقول هذا القول. إذن هذا رأيك،
في ابن القيم الذي لم يعرف عنه إلا الصدق والعلم، وما عرف عنه الوقوف مع ظالم، بل حبس مع شيخ الإسلام ابن تيمية في سبيل الثبات على الحق. متى نخرج من طائرة من تفكير الدعشنة؟ إذن فالذي يخالفك من المسلمين ويقول رأيا يمثل في الحقيقة أمة الإسلام وعلماءها فهو متخلف متدعشن. في المقابل، لما يتكلم المذكور عن النرويجيين الذين يطلبون من الأولاد أن يمثلوا دور اليهود والنصارى والملحدين، فانظروا إلى الأدب والأخلاق الرفيعة. أنا كان بودي في النرويج، وليس تدخلا خاصا، معاذ الله أن نتدخل، لكن بودي أن يعلموهم التعايش مع الأديان لا تمثيل الأديان. فكان من الأفضل أن لا نعلمهم التمثيل بقدر ما نعلمهم التعايش. كان الأفضل. لعلهم اجتهدوا فأخطأوا فلهم أجر، أليس كذلك يا صاحب المقطع؟ احتد المذكور وظل يعيد ويزيد في استبشاع تحريم إرسال أبناء المسلمين للكنائس وتهنئة غير المسلمين بأعيادهم، بينما لم يحذر الأخت السائلة من خطورة ما بدأت سؤالها به، أن الأطفال يطلب منهم تقليد اليهود في صلاتهم والملحدين في تأملاتهم، بل واعتبر أن هذا ليس الأفضل، لكن معاذ الله أن يتدخل. هذا مع أن النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي صححه وحسنه بعض أهل العلم قال: من تشبه بقوم فهو منهم. وفي الأثر الذي صحح إسناده ابن تيمية وابن القيم عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه أنه قال: من بنى ببلاد الأعاجم فصنع نيروزهم ومهرجانهم وتشبه بهم حتى يموت وهو كذلك حشر معهم يوم القيامة. وقال ابن تيمية في مجموع الفتاوى: لا يحل للمسلمين أن يتشبهوا بهم في شيء مما يختص بأعيادهم، لا من طعام ولا لباس ولا اغتسال ولا إيقاد نيران ولا تبطيل عادة من معيشة أو عبادة وغير ذلك، ولا يحل فعل وليمة ولا الإهداء ولا البيع بما يستعان به على ذلك لأجل ذلك، ولا تمكين الصبيان ونحوهم من اللعب الذي في الأعياد، ولا تمكين الصبيان ونحوهم من اللعب الذي في الأعياد، إشراك الأولاد في حفلاتهم، ولا إظهار زينة. لاحظ: ولا إظهار زينة، إلى أن قال: وأما تخصيصه بما تقدم ذكره فلا نزاع فيه بين العلماء، يعني لا خلاف بين العلماء في أن قيام المسلم بأي من ذلك محرم. ثم قال: بل قد ذهب طائفة من العلماء إلى كفر من يفعل هذه الأمور لما فيها من تعظيم شعائر الكفر. فما بالكم بعد ذلك يا كرام بترك الأطفال يلبسون لباسهم ويصلون صلاتهم؟ وعلى كل، فمن أراد أن يعرف أكثر عن مصداقية الشخص المذكور فننصحه كثيرا بمشاهدة مقاطع قناة مكافح الشبهات، والتي لم يملك المذكور أمام ردودها العلمية إلا أن يحرض السلطات على صاحبها. فاعرفوا يا إخواني عمن تأخذون دينكم، وانظروا من تستفتون. ختاما يا كرام، أيها الإخوة والأخوات في الغرب، أنتم ترون بأنفسكم كيف أن مهالك كثير من المسلمين في الغرب هي في الهزيمة النفسية والانغماس في الشهوات وأمراض القلوب وتنافسهم على الدنيا، لا من تمسكهم بدينهم. عشنا في بلادهم وتمسكنا بديننا في أصعب الظروف، ورأينا من لطف الله في ذلك الشيء الكثير مما أسأل الله أن ييسر الحديث عنه لاحقا. الثابت الأعظم والأهم هو ألا يضيع دينكم ولا دين أبنائكم، ولا تتبعوا خطوات الشيطان. التنازل يضيع لا دين أبنائك فحسب، بل ومقومات إنسانيتهم في هذا الزمان الذي أصبح فيه للشواذ والمتحولين وغيرهم سطوة، ويراد التطبيع معهم في التعليم والإعلام. وكل كسر فإن الدين يجبره، وما لكسر قناة الدين جبران. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. فتمسكوا بدينكم يا كرام، ولا تؤثروا الحياة الدنيا، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أسأل الله أن يحفظ علينا وعليكم وعلى أولادنا وأولادكم ديننا العظيم، وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.